في لو 5 ولا 6 اكتوبر، باسكو كنا نسمعوا القباره مقتلوا واحد في البيره، مقتلوا لي دو فرير بوزيدي، من بعد زاد الحقد، زاد الحقد، زاد طلع لا تنسون باروكسيزم. وي من بعد يا لا ريكوبيراسيون تاع الاخوه المسلمين من بعد هذيك نو ابارتير دو ناف. لا هذيك هذيك ما عندهاش معنى، هذيك الاخر خلاص كاع هذيك يا رحم والديك سي ابارتير دو ناف ديس هذوك لا ريكوبيراسيون. مي انا واش راني نقول لك، جو تو دون ليكزومبل تاع بجايه، كيفاش لي 5 فيكتيم دو بجايه ils ont été assassinés le 9 في لا فان دي زيفينمون تاع الاحداث. سي فري لو 10 où il y a eu la fameuse fusillade وين صرا ان غرون ماساكر. سي زياري il était cadre. سي لارمي سي لارمي بصح اسمح لي سي زياري وي شوي داكور سي لارمي. انا كنت تماك، انا نشهد قدام ربي قدام العبد كو لي ميليتير اللي كانوا في لا دي جي اس ان، باسكو انا جيتي على كروند شامانوف الخرجه تاع مسجد كابول جو كروا في بيلكور. Il y avait un groupe pour manifester, pour باش يندد pour l'arrêt de cette violence. Et à leur tête Ali Belhadj. Il paraît qu'il y a eu des négociations avec le pouvoir de l'époque là, qu'ils ont annulé la marche Hadia. La marche. La majorité des sympathisants كانوا تاع كاع ولاد باب الواد كاع جاوا لبيلكور pour disperser pour annuler المظاهرة. نعم رايحين جازوا يافي دي شار. واش حبيتوا تدخلوا بالضبط سي زواو فولي دير كول جوست وين حبوا الناس هذوما حبوا يريكيبيري اكتوبر. رايحين نوصلوا النقاش ونتكلموا ايضا على ظاهره التعذيب، عن الاعتقالات و تو سكي كوم الاعتقالات هذوما باسكو ما تنساش قبل 5 اكتوبر بداو الاعتقالات. رايحين نتكلموا عليهم سي زواو، ولكن بعد الفاصل في الجزء الثاني من الحصه. ايها الساده والسيدات ابقوا معنا، سنعود بعد الفاصل. فريق توتوبسيون يضرب لكم موعد سهرة يوم السبت ابتداء من الساعة 8 باش نشوفوه كيف اختبار سيارة جيلي راي كروس، زوم على العروض المقترحة، فيتير حول إطلاق علامة فورد الطراز الجديد البيك اب رينجر، وكالعادة واش رايك في سيارتك، وطبعا نصيحة الأسبوع في القيادة. توتوبسيون حصة اللي يحبوا السيارات. هذا البرنامج برعاية مجمع معزوز. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم مجددا. نواصل الحوار في الجزء الثاني من موضوع اليوم اللي في حصه نقطه خلاف، ونتكلموا عليه عن احداث اكتوبر وكل ما جرى في تلك الفتره. نستضيف اليوم كما قلنا في السابق السيد خالد زياري، مسؤول امن سابق في جهاز الامن الوطني الجزائري، لا ديريكسيون جينيرال لا سيكوريتي ناسيونال، وسيد ازواوي حاج حمو رئيس جمعيه ضحايا اكتوبر 88. تكلمنا في الجزء الاول عن يعني ما جرى، يعني وتكلمنا هل الاحداث كانت مفتعله او عفويه، وشكون كيفاش الشرطه واجهت المتظاهرين، كيفاش الاسك المتظاهرين زيتي مانيبيليون. ولكن لو بوين فوندامونتال، النقطه الاساسيه اللي اليوم مازال يعني ما وضحناش الصوره فيها، وبقات يعني كنقطه سوداء في كل الاحداث، هي ظاهره التعذيب، البروبليم دو لا تورتور. سي زياري ضحايا اكتوبر يقولوا بان الشرطه استعملت يعني بشاعه، elle a utilisé des moyens de torture des plus insupportables. يعني torture c'est toujours insupportable، ولكن est-ce que اليوم vous considérez انه حقيقه ان الشرطه a utilisé la torture؟ non pas du tout باسكو خلي يجاوب. لا الشرطه كيقول لك اسمح لي معليش كيقول لك لا اسمح لي ازواج من فضلك سي بالطاش يا رحمة معليش حنا الشرطه كيدونا يوجدوا لنا دي دراب بلون، يوجدوا لنا دي كروس. لا اسمعني، راح تجاوب على النقطه هذه، خلي نعطوا له الكلمه سي اس. بالك رايح دون لو سونس تاعي بالك. تفضل. يفو فير لا ديفيرونس انتر الفرق ما بين تورتور الاعدام وفرق ما بين انتيروغاتوار مسكلي نعيطوهم بالفرنساويه. كي نجيب واحد قاتل ولا واحد شعل النار في الدنيا هذه ما نعطيوش كيما قال لك باط كاطو ونقول له نحكي معاه، لا سي ان انتروغاتوار مسكلي كوم توت لي بوليس دو موند يديروه، اما صح الامن تم يديروه. هذا لا كان هما يسميو هذه
سميوها هذه تورتور كما كنديرها فرنسا، هذيك كيسميوها هذيك حاجه اخرى، مي او نيفو دو لا تورتور نا جامي ايتي سيستيماتيك لا تورتور. سي زياري راك تعرف جو كوني با دو كا دو تورتور بارتيكولي، ما شفت هذا الانتيروغاتوار المشكل كاين صح. نعطيك اكزومبل مي لا تورتور كما يلا ديكريف هذيك ما عندناش لا بوليس. اسمح لي سي زياري نعطيك quelques petits dépassements peut-être qu'on peut pas voir ici et là. Que vous pouvez contrôler. On ne peut pas contrôler. بالك il y a eu quelques dépassements زياري. dans un commissariat. زياري. بالك اسمح لي بالك واحد شرطي ماتوا باباه ماتوا خوه ولا قتلوا خوه ولا ضربوه فيها امور كيما هذه. سي كوم دون لا lutte antiterroriste. Il y a eu des dépassements évidemment mais c'est des dépassements pas institutionnels, c'est des dépassements individuels. راح يشوف peut-être nous نعطيكم دي زيكزومبل سي زياري. Vous n'êtes pas d'accord avec lui, ما متفقش معاه. نو مانيش متفق معاه. وعلاش ما تتفقش معاه؟ هي دي شوز، نعطيكم دو كا. واحد خرج من الكوميسارية ميت، il s'appelle Ben Nasser, qui a été interpellé في la gare de la gare. D'ailleurs, il a reçu une convocation de la direction générale de la sécurité nationale pour le recrutement. Et je crois qu'il était dans les télécommunications. باش يوظفوه في المدير العام. نعم. الحق هبط في التران، زقالو خوه. الحق لا gare de la gare, il a été interpellé. داوه للكافينياك. من الكافينياك خرج ميت. نعطيكم un deuxième cas وين il a été torturé par les policiers. Est-ce que vous avez des preuves عندكم أدلة؟ Vous en tant que président d'association. يا خويا هذه جي أدلة، عندي خاوته مازال مرتو هذا السيد هذا. أدلة تاع سي لا ديكلاراسيون تاع السيد هذا واش عنده أدلة؟ يرحم والديك اسمح لي. Mais n'a pas de preuves concrètes. نعطيك le rapport de médecin légiste. لو دوزيام راس الكابوس تاع باب الواد واش صرا فيه في الكوميسارية. نتكلموا عليه داير هذه نور الدين رحمه الله ونترحموا عليه اليوم في هذه المناسبة. بعد اكتوبر. نعم بعد اكتوبر نعم. يرحم والديك. راح نتكلموا عليه داير يبقى يعني رمز من رموز يعني دار واش خلاو لا بوليس كملوه لنا. ولكن سي زياري يقول بلي سي ان انتروغاتوار مسكلي ربما داير يبو بيان نوز اكسبليكي كي تقولوا سي كوا ان انتروغاتوار مسكلي. ندخل نعطيه زوج كفوف نضربوا شويه خفيفه حاجه خفيفه سا سي ان انتروغاتوار كو جابيل مسكلي. لا تورتور سي اوت شوز، لا تورتور حاجه اخرى. حنا انت في دار تضرب ولادك ديروا حاجه سبحان ربي عندك. زياري نعطيك فلاماج اون طاباس لي جون سي نورمال الخدمه تاعها. جيست مع حوادث اكتوبر il y a eu un comité national contre la torture qui a été créé par des médecins, par des intellectuels جامعيين qui ont condamné هذا الاخر. من بعد il y a des gens اللي جاوا تيموني ويا الليفر تاعهم. بصح لا كان اسمح لي الا كانت لا تورتور كانت حاجه قليله لو فات عند لا بوليس لو فات دانديفيدو ايزولي وحدهم قادروا يديروا افيكتيمون مي ان نيتي با انستيتيوناليزي ولا انستيتيونال حاب نقول المديريه ما عطاتش اوامر باش يتورتور. اسكو فوز افي سو كابريسي اسكو مثلا المسؤولين الكبار تاع الامن الوطني قالوا لكم يا جماعه يا محافظين الشرطه يا ضباط الشرطه استعملوا ديروا تصعيد dans l'interrogatoire, il faut utiliser des moyens encore très forts pour arracher des aveux. Jamais. Ça n'a jamais été dans la culture des responsables de la police تاع سي زياري من بعد كي يضحكوا لارمي. دوك قول لي شكون اللي دار لا تورتور. دوك نفهمك اسمح لي نفهمك. هنا في الجي يافي 3 سونتر دو ديتونسيون. نو دو تورتور. ديتونسيون il y a la base تاع la Pérouse, il y a le camp تاع سيدي فرج, ils ont fait un camp في سيدي فرج. il y a un autre groupe يقول لك كيفاش في جهه زيرالدا وسيدي موسى ولا هكذايا. الناس اللي دخلت الحمد لله يا ربي انا جيتي بايتي تورتوري الحمد لله جي بيردي مون برا. بصح الناس اللي دخلت داوهم بور لا تورتور تماك فريمون. كي يحكي لك ان جان دو 18 ولا 17 يقول لك لا جيجان ولا لا بينوار ولا الكرسي ولا الجعل ولا بور موا انا هذه ما نصورهاش. 40 سنه ولا 45 سنه بعد الاستقلال هذه وي
لا جيجان سي مون بير كاي لوكازيون اعرفها مع فرنسا. حنا ما نويناش كو لارمي الجيريان باسكو كي تولي للصح الشر اللي كيرا علينا واش عنده؟ ما كانش عنده درابو فرنسي، كان عنده درابو الجيريان. سيدي فرج، لو كونت دو سيدي فرج سولون لي دي زيكريفان يكتبوا كتابات قال لك نو سيدي فرج يافي ان جينيرال. ولكن شوف اسمح لي نكمل انا نهضر الاسماوات. يافي جينيرال بتشي، جينيرال بتشي